اللي كنت بتحب تلعب فيها، خصوصا ان انت يعني زي ما بيقولوا اللعيب، لان انت متخرج اصلا من ورشه ابداعيه على المسرح مع مجموعه كلهم، يعني الحته مباراه كوميديه كده، كل واحد بيعمل فصل الافيه لزميله الفنان. قول لي المساحات الابداعيه بالنسبه لك اللي دايما كنت بتحب تعمل فيها كونتريبيوشن في الكوميدي، الادوار اللي بتجيلك. والله انا بحب العب كل ادواري، يعني كل حاجه في الكوميدي اقدر يعني اتعامل معاها. رؤيه المخرج هي اللي بتحكمني في الاول، والورق المكتوب. يعني انا برتجل على الورق او بشتغل على الورق المكتوب او الشخصيه المكتوبه ايا كانت. يعني ده بيبقى دي مساهماتي يعني في الكوميديا من خلال المخرجين والورق. اشتغلت بقى مع يحيى الفخراني. انا طبعا. هنا بقى نقف في اتنين من الاعمال اللي فيهم الحقيقه مكتوبين حلو قوي. الاداء، كل مشهد ليه ابعاده. وحضرتك فنان مثقف، احنا بنتكلم في خواجه عبد القادر والنوس. وفي حاجه كمان في نجيب زاهي زركش، وده كان حاجه ونجيب زاهي زركش برضه بدور مختلف خالص. كل واحد فيهم كان في حته، في زمن بعينه، في شخصيه بعينها. قول لي يحيى الفخراني ده، التعامل معاه، هذا النجم الضخم القوي السهل الممتنع السلس، بس هو الحقيقه عميق جدا. قول لي ذكرياتك عنه ايه؟ انا طبعا ده حاجه عظيمه جدا. الدكتور يحيى الفخراني هو عنده وهج، يعني الواحد لما يقرب منه بيناله من الوهج ده. لم يكن لي الحظ ان اشتغل معاه مباشره الا في العمل الاخير اللي هو نجيب زاهي زركش. وكنت عامل معاه يعني ضيف كده، كان لطيف يعني. مش لكن انا كنت اشتغلت بقى في الخواجه عبد القادر ده اول حاجه، برضو ما اتقابلتش معاه، ما مثلتش معاه. الونوس، وده انا بعتز جدا برضو بدوري في ونوس، مع كنت عامل زوج حنان مطاوع، وكان ليا يعني اعتقد ان هو كان مسلسل مهم جدا. لا حقيقي كل الشخصيات كانت بصمه، والتعامل برضو مع حنان مطاوع فنانه جميله، وكانت مشاهدكم مع بعض واقعيه كده. يعني كانت مكتوبه برضو، والكاتب كاتب عظيم. عبد الرحيم كمال، طبعا الاستاذ الكبير عبد الرحيم كمال. اشتغلت له انت وشادي الفخراني حاجات المخرج كتيره في الثلاث اعمال. شادي الفخراني اشتغلت هو من اخراج شادي الفخراني 3 اعمال. ومن كتابه الاستاذ عبد الرحيم كمال، اللي هو النوس وخواجه عبد القادر ونجيب زاهي زركش.